يا والكاسكيطه يا يشبعوك كاطو، شوية ملفاي، شوية تبيع الماتش للقجعه، تبيع الماتش، ما تهدر على التحكيم. ما كان من الاول قلت لنا حكمك على كلمتك يا صادي. هاي تحزن عليا ما اللي رباتني الحاجة ام سعود، سايح ام سعود. يا وتبيع لي، يا ونخسر غدوه، غير بعت لي الماتش، يا ونخسر غدوه، يا بعت لي الماتش. ما نحوش نفهم، تيكيات ما كاش، les supporters ما كاش، l'arbitrage على بالك شكون، وما تهدرش. كنت تقول لنا première fois جاو يسقسوا فيك، انني قلت لهم باللي احنا نفوتوا غير الهدف المسطر هو نفوتوا برك الدور الاول. كيف تفوت الدور الاول؟ كيف une équipe كيما هذه؟ عندك deux équipes يا زحي، تقدر واحدة تلعبها في l'Afrique والاخرى تلعب في la Coupe du monde. كيفاه تفوت الدور الاول؟ فاهمها لي، دخل لي في راسي. تحوس برك زعما شغل راني dépassيت بالماضي، شغل هاو بالماضي ما قدرش في.